بالينغن النادي الألماني عم يواجه النادي الهلال السعودي بأرض بالينغن بألمانيا، يلي بتبعد تقريبا 40 كيلومتر عن بيت أخي هنيك، يلي طمعنا فيه ومنا عليه انه نروح صورنا اياه. هو من دون ما اقول له حابب يروح ويحضر مباراة الهلال، لانه كمان مشجع هلالي، واكيد نادي الهلال عم يلعب قريب مننا، كيف ما رح نروح نحضره. وهلا رح تشوفوا ضمن اللقطات اللي صورها، بتشوفوا العلم السوري، بتشوفوا في جماهير سورية راحت تشجع نادي الهلال بهاي المباراة يلي قدر يفوز فيها 6-1. مباراة تدريبية، هو معسكر تدريبي عم يقيمه نادي الهلال السعودي بألمانيا تحضيرا لموسم الدوري السعودي 2025-26. قدر فيها يتغلب على نادي بالينغل الألماني ب6 أهداف مقابل هدف. مثل ما عم تشوفوا هاي هون دخول اللاعبين السعوديين، وبعدها كمان رح تشوفوا لقطة جماهير نادي بالينغل الألماني أو الألمانية عم تحب تاخذ توقيعه لإنزاجي. عم تشوفوا كلهم عم يعطوا له إنزاجي إنزاجي. كمان هون عم تشوفوا العلم السوري والجماهير السورية اللي جاي تشجع نادي الهلال السعودي. وهلا راح اترككم لحتى تشوفوا ضربة الجزاء اللي قدر يسجلها سالم الدوسري وحقق من خلالها هدف. نادي الهلال أصبح بعد البطولة العالمية معشوق الجماهير. هو من قبل معشوق الجماهير، لكن بعد هالبطولة صار له شعبية أكبر لأنه قدم مستويات كبيرة خلال هاي البطولة. وبس لا تنسوا الاشتراك، like، وإعادة نشر للفيديو. وصلونا لل10,000 متابع يا شباب. سلام.